السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، مرحبا بكم في الحلقة الثانية إن شاء الله. كما قلنا أن هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا الفرق بين الان والاس والار. نبداو على بركة الله ما نطولوش، يعني السات والروزات كما قلنا، ونشوفوا لا بقانا الوقت نديرو إن شاء الله التمبوريزاتور على حسب الوقت. كنبغيش نطول في الفيديو على قبل الرفع. دونك غادي نديرو سويفون، نختارو شي سي بي يو لأن غنديروها كونفيغوراسيون عادية. باغي نديروها سيميلاسيون سويفون اس 9 بروجي كري. دونك كما عرفنا اننا كنجيو كنكليكيو دروا انسيري ان نوفيل اوبجي بلوك فونكسيونيل اف بي 1. دونك كنجيو كنختارو غراف. بالنسبه راه كاين البعض اللي ما عندهمش الغراف، ما كاينش الغراف راه كيتانستالا بوحدو. دونك على حسب الفيرسيون ديال سيماتيك ماناجر. اوكي كنجيو كندخلو لاف بي 1. دونك هذه هي الواجهه الرئيسيه. واحد شويه. اولا كنجيو لافيشاج. حنا باغيين نديرو البروغرام بالغراف. الغراف عباره عن ايتاب ترانزيسيون. دوك لي ترانزيسيون كيكونوا عباره عن دي كونتاك، يعني نختاروا كونت. غادي نجيو نحلو هاد القفيل هذا باش يطلع لنا هنا الكونت نورمالمون اوفير، نورمال فيرمي، الصوت، الطومبو، لي ترانزيسيون الى غير ذلك. دونك حنا اول حاجه شنو غادي نديرو؟ غادي نعرفوا الفرق بين ان والاس والار. غادي نجي اول حاجه اش غنقول لكم، غادي نديرو واحد الغراف عادي اللي هو نورمالمون غنورك على الديبار سيكل يدور ليا الموتور، نورك على لاري يحبس. يعني غادي نجي الاوتي غادي ندير لي منيمونيك ديالي اولا طابل المنيمونيك. غادي ندير مثلا مار، هي مارش، نعطيها واحد لادريس او 00 لاري ار او 01 مثلا اونغيستري. نخرج غادي يجينا ايتاب ترانزيسيون. بغيت نانسيري واحد دوزيام ايتاب، غادي نجي انسيري كليك دروا على ترانزيسيون، انسيري ان نوفيل اليمون ايتاب ترانزيسيون فوالا بارك. هنا دابا خصني باش ندير ديبار سيكل. ديبار سيكل عباره عن كونتاك اوفير. كنجي كنكليكي هنا، ما كنسيليكسيونو ما والو، كنكليكي وكنحيد صافي. كنجي كنكليكي مثلا. الطريقه الثانيه بغيت ما نمشيش لهنا، كنكليكي على اف 2. اف 2 كنكليكي على في كلافي، كنجي كنحط هذا هنا ونكليك على ايشاب. دونك هذه ليطاب انيسيال ما كندير فيها والو. كنجي هنا كنورك على مار اولا او 00 كما شفنا. دونك هنا غادي يدور ليا الموتور. اذا هاد ليطاب هادي فيها اكسيون. باش غتكون اكسيون كنجي كنكليك هنا كليك دروا انسيري ان نوفيل اليمون، كنجي اكسيون كنحطها هنايا. دابا غنديرو غير الان باش نعرفوا شنو، بحال ليكزومبل ديال الحلقه اللي فاتت. غنديرو هنا A00 اولا موتور. اللي غيحبس هاد الشيء هذا اولا هاد الموتور هذا هو لاري. كنجيو كنديرو لاري. بقاتنا حاجه وحده، نسدو الغراف. باش نسدو الغراف كنكليكيو دروا هنايا انسيري ان نوفيل اليمون وكنديرو الصوت كنحطوه هنا. هاد الصوت معناه ان الغراف فين غادي يتسد في الاس. هنا اس 1 كنجي كنكليكي واحد هنا، كنجي كن اونغيستري باش نعرف واش عندي شي مشكل ولا لا. هنا لتحت دونك زيرو ايرور وواحد افيرتيسمون. بقانا الا نمشيو اول خطوه هي ندخلوا لوب بي 1 كينساو بزاف ديال الناس. ندخلوا ليف بي شارجيو داك البلوك. دونك هذا كيشد واحد البلوك دو دوني دي بي 1. كنكليكي اوكي، كنجي كان اونغيستري سيليكسيوني بلوكس شعل اوتومات فوالا. نشارجي ولا نسيليكسيوني كلشي ونشارجي، ما كاينش اشكال. وي رجع لنا نشارجي ثاني. اوكي انا من سيليكسيوني والو و فيزواليزي اوكي مارش. دونك انا لحد الان ما درت حتى شي موديفيكاسيون، ما كريت حتى شي بلوك. هذه يعني طرا ليها السات ليطاب انيسيال خصها تكون دائما اكتيف. منين شعل الاوتومات كتاكتيفا. دونك شنو كتسنى نورك على المارش. دونك المارش نسيت على لادريس ديالو او 0.0 كنحطها السورينا او 0.0 غادي يدور ليا الموتور. وحتى انا ولا عندي في النيفو لوجيك 1 بغيت نشوف كاع انسيري سورتي كالكايا ا 0.0 هاي ا 0.0 راه خدام ا مارش. بغيت نورك على لاري كنحيد يدي على المارش طبعا. كنورك على لاري او 0.1 كنجي او 0.1 كيحبس الموتور. دونك غادي نشوفو الفرق بينهم. غنديرو السيت. دونك غنديرو ستوب نحيدو فيزواليزي
دونك هنا غنديرو واحد الموديفيكاسيون بسيطه، غنحيدو الان ونديرو اس، وغادي نديرو شارجي لا فون خصنا انغوجيستريو، نديرو شارجي اوكي، ونديرو فيزواليزي، نشعلو لوطومات. ليطاب انيسيال خدمات ياك، نوركو على الديبار سيكل في نيفو لوجيك ان حتى انا خدام. ملي غنوركو على لاري شنو غادي يطرا؟ فين بقى الموتور؟ بقى في نيفو لوجيك ان. علاش؟ لان ملي كدير سات كيبقى اكتيفي، كيبقى اكتيف. شنو خصو؟ خصك حتى دير ليه الروسيت، مفهوم؟ فهمتي؟ كيبقى اكتيف، ها هو واخا كديزاكتيفا ليطاب ولكن هو كيبقى اكتيف. ها هو في نيفو لوجيك ها حنا وركنا على الديبار سيكل، ها هو بقى هنا، واخا نوركو على لاري كيبقى اكتيف. يعني شنو خصنا نديرو ليه الروسيت. باش غادي نديرو ليه الروسيت؟ مثلا غادي نجيو نحيدو فيزواليزي، نحيدو هاد الصوت ديتاب، ما عندنا ما نديرو به. علاش؟ لان مازال غادي نزيدو واحد ليطاب وحده اخرى، ايطاب ترانزيسيون، نحطوه هنا مثلا، نزيدو واحد ليطاب وحده اخرى باش يبان لنا داكشي كثر. دونك هنا وركنا على لاري، الموتور يبقى خدام، ولكن نزيدو حاجه اخرى. مثلا نزيدو شي لامب، ولكن خصنا نزيدو اول حاجه في طابل دمنيمونيك. غادي نزيدو مثلا نديرو لامب بوطون، غادي نسميو 0.3. تشعلنا واحد اللامب، غنديرو لها غير ان لان بغينا تشعل غير فهاد ليطاب هادي. اكسيون. دونك الحاجه ملي كنبغيها تخدم غير في داك ليطاب كندير ان. سيت ماشي عندي الموتور كيتعاود هنا كيتعاود هنا كيتعاود هنا، يكفي انني ندير ليه السيت هنا وغادي يبقى خدام. وقتاش غادي يحبس؟ ملي ندير ليه الروسيت. انا ندير هنا الروسيت ديال الموتور. اذا لومب قلنا، دونك هنا غتبقى خدامه اللومب. تالين حتى غادي نوركو على البوطون، اولا بوطون هنا بوطون. شنو غادي ندير؟ غندير الروسيت الموتور نيت نفس الحاجه، اكسيون نديرو ار. هنا غادي نديرو A00 على الموتور. مثلا اش غنديرو؟ مثلا يبقى خدام واحد طومبو، انا غنديرها طومبو عادي حتى الحلقه الجايه ان شاء الله وغادي نفصلو فيه. ندير مثلا من نورك على هادي يبقى خدام ليا واحد 5 سكوند، وعادي عادي غادي نجي غادي نسد باش بالصوت نحطو هنا وغندير اس ان انغوجيستري. دونك هنا واحد افيرتيسمون. دونك هذا هو البروغرام نشارجيه. اوكي تو ندير فيزواليزي، ندير ران. دونك دابا البروغرام عندي ليطاب انيسيال خدامه. نورك على المارش شنو غادي يطرا؟ الموتور سات، وهنا في نيفو لوجيك ان غادي نورك على لاري وغادي يبقى خدام. علاش؟ لان درنا ليه سات لاري باغ اكزومبل، ها لاري او 01. واخا ليطاب ديزاكتيفات ولكن الموتور بقى في نيفو لوجيك ان باغ اكزومبل. وقتاش غادي يحبس؟ ملي غادي نوركو على البوطون، يعني او 03. ملي غادي نوركو على البوطون غادي يقراو الروسيت. ملي غيقرا الروسيت ما غاديش يبقى في نيفو لوجيك ان، غادي يولي في نيفو لوجيك 0. نشوفو او 02 ماشي او 03، او 03 فوالا. ها هو الموتور فين هو، مبقاش في فوالا. شنو طرا؟ نعاودو من الاول. هيا المارش لاري البوطون هنا غادي الكونتور غادي يحسب 5 سكوند عاد يطلق البوطون فاش 03. هيا ها هو كيحسب 5 فوالا. السلام عليكم ورحمة الله.